ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. توقعات برج الحمل لشهر أغسطس 2026. عزيزي الحمل، احنا قدام شهر شكله مختلف عن الشهور اللي فاتت كلها، لأن الأحداث فيه جاية على مرحلتين واضحتين. المرحلة الأولى تحت قيادة الشمس في برج الأسد لغاية يوم 22 أغسطس، والمرحلة الثانية بتبدأ مع دخول الشمس البرج العذراء من 23 أغسطس ولنهاية الشهر. ولو بصينا على ترتيب البيوت اللي احنا من الحمل، يعني نلاقي ان الأسد بالنسبة للحمل واقع في البيت الخامس، والعذراء واقع في البيت السادس. وده معناه ان الرحلة كلها بتتحرك من قضايا الإبداع وقضايا الحب وقضايا الأولاد وملفات الرغبات الشخصية إلى قضايا وملفات العمل والصحة والمسؤوليات والواجبات اليومية وإعادة ترتيب وتنظيم الحياة بشكل عملي. في بداية الشهر أيها الحمل، الشمس هتبقى في الأسد داخل بيتك الخامس، وهتسلط الضوء على كل حاجة الإنسان بيحبها أو عايز يعبر عنها. البيت الخامس دايما بيتكلم عن المتعة، دايما بيتكلم عن المواهب، دايما بيتكلم عن المشاريع، دايما بيتكلم عن الأمور الشخصية والعلاقات العاطفية وعلاقتنا بالأبناء. ومع وجود المشتري جوبيتر في الأسد طول الشهر، فالرغبة في التوسع والتعبير عن النفس هتكون كبيرة جدا، وكأن في ناس كتير هتحاول تسترد جزء من ثقتها أو ترجع لحلم قديم كانت سايباه. أول محطة مهمة يوم 6 أغسطس، لما الشمس هتعمل مثلث أو تثليث مع زحل المتراجع في برج الحمل. هنشوف حالة من التوازن ما بين الحماس وما بين المسؤولية. الشمس في بيتك الخامس، زحل في بيتك الأولاني، بيقولوا لك إن الإنسان محتاج يثبت نفسه بطريقة خاصة وناضجة. الأحلام موجودة، لكن النجاح هيحتاج شوية التزام. وفي نفس الوقت مربع القمر من برج الثور للشمس هيخلق شوية ضغط بين الرغبات الشخصية وما بين الاحتياجات المادية. ناس كتير هتسأل نفسها، أمشي ورا قلبي ولا ورا الأمان؟ وده هيكون أول اختبار حقيقي في الشهر أغسطس أيها الحمل. المحطة التانية يوم 9 أغسطس، الشمس عاملة زاوية خماسية مع أورانوس. أورانوس اللي موجود في الجوازات، اللي هيفتح لك باب المفاجآت والأفكار الجديدة. أورانوس في بيتك الثالث أيها الحمل هيحرك لك الأخبار، هيحرك لك التنقلات، هيحرك لك الاتصالات. ممكن فجأة تظهر فرصة أو معلومة أو شخص يغير اتجاه التفكير بالكامل. القمر هيبقى في السرطان وقتها بيحرك البيت الرابع، فالموضوع مش هيبقى مجرد فكرة عابرة، لكنه هيأثر على الاستقرار العائلي أو القرارات الشخصية. الحدث الأكبر في النص الأولاني من الشهر هو كسوف الأسد يوم 12 أغسطس. هنا بنوصل لقلب الرحلة. الكسوف بيحصل في بيتك الخامس، وده معناه بداية دورة جديدة تخص الحب أيها الحمل، بداية دورة جديدة تخص الأطفال أيها الحمل، بداية دورة جديدة تخص مشروع شخصي أيها الحمل، بداية دورة جديدة تخص موهبة أيها الحمل، بداية رغبة قديمة كانت عندك برضو تعتبر بدايتها. لكن الكسوف مش بيشتغل لوحده، لأنه جاي بعد فترة طويلة قوي من التحضير. بدأت بخسوفات ومحاور الأسد والدلو والحوت والعذراء. لذلك ناس كتير هتحس إن في باب بيتقفل وباب جديد بيتفتح في نفس الوقت. كله هيجيله الشعور ده، كله عنده تغيير.
بس كل واحد التغيير بتاعه على حسب موقعه من مرحلة وفاء. شكرا للدعم والتحية. على حسب موقعه من الكسوف. بعض العلاقات العاطفية هتدخل مرحلة جديدة، وبعض المشاريع الإبداعية هتتولد فعليا، وبعض الأشخاص هيكتشفوا إنهم محتاجين يغيروا نظرتهم لأنفسهم بالكامل. المحطة الرابعة يوم 20 أغسطس الشمس هتعمل زاوية 50 مع نبتون اللي متراجع في برج الحمل، والقمر هيبقى في القوس. وده هنا بقى يبدأ الخيال يشتغل بقوة. بعد قرارات الكسوف هتبدأ تظهر الرؤى والأحلام والتوقعات. البعض هيشوف إشارات أو إلهامات أو أفكار جديدة للمستقبل، لكن الحاج نبتون المتراجع بيطلب الحذر من المبالغة وبيطلب الحذر من الأوهام. المطلوب وقتها إن الإنسان يميز ما بين الحلم الحقيقي وما بين الوهم الجميل. هنصل ليوم 22 أغسطس الشمس هتبقى في آخر درجة من برج الأسد، هتعمل زاوية نص تربيع مع زحل اللي هو متراجع فين؟ في الحمل. ودي بقى نقطة اختبار أخيرة قبل الانتقال، قبل ما تتنقل للعذراء. وكأن الكون بيسأل: هل أنت مستعد تتحمل مسؤولية الاختيارات أيها الحمل اللي بدأت مع الكسوف؟ لو الإجابة نعم يبقى هتبدأ المرحلة الجديدة، ولو لا هتظهر عقبات بوضوح. المرحلة التانية الشمس هتبقى في العذراء من يوم 23 ل 31 أغسطس. بعد كل الأحداث العاطفية والإبداعية اللي كانت في البيت الخامس أيها الحمل، الشمس هتبدأ تخش البيت السادس. هنا الكلام هيبقى عن الشغل، هيبقى عن الصحة، هيبقى عن التنظيم، هيبقى عن الروتين اليومي. وكأن الشهر نفسه بيقولك: حلمت، حبيت، بدأت مشروع، طب دلوقتي بقى اشتغل على نفسك يا باشا. 23 أغسطس الشمس أول ما هتدخل العذراء هتعمل زاوية تثليث مع كيرون المتواجد في الثور، ودي بداية علاج وإصلاح لنفسك. ناس كتيرة هتبدأ تدور على حلول عملية لمشاكل قديمة عندها. الجروح اللي ظهرت خلال الكسوف هتبدأ تلاقي طريق للشفاء. 26 أغسطس الشمس هتعمل زاوية تخميسية مربعة مع بلوتو المتراجع في الدلو، وهنا تبدأ التحولات العميقة. بلوتو في البيت ال11 أيها الحمل هيعيد لك تشكيل العلاقات الاجتماعية، وهيعيد لك تشكيل العلاقات مع المجموعات، وهيعيد لك تشكيل العلاقات مع الأصدقاء. ممكن ناس تخرج من حياتك أيها الحمل، أو ممكن تتعرف على دوائر جديدة أنت تخش فيها ودي تحل محل دي. وفي نفس اليوم في زاوية مشابهة مع نبتون المتراجع في برج الحمل هتضيف حالة من إعادة تقييم الأحلام، حالة من إعادة تقييم الطموحات الشخصية. الإنسان هيحاول يكتشف أي طرق تستحق الاستمرار والمضي فيها، وأيها مجرد هيبقى سراب أو أوهام. 27 أغسطس الشمس هتقترن بعطارد في برج العذراء، وده هيبقى من أهم لحظات الوضوح العقلي خلال شهر أغسطس. الأفكار اللي كانت مشتتة هتبدأ تتجمع. احنا عارفين طبعا ان عطارد كان متراجع لغاية النهاردة، خلاص هو خلص تراجع، هيبدأ ياخد حركة أمامية، وأمور الناس كلها هتبدأ تتظبط وهتبدأ تتعدل، والتشتيت الأفكار والحالة اللي كانت موجودة دي خلاص. الخطط هتتوضح أكتر، القرارات هتتبلور أكتر، وكتير من الأمور اللي كانت غامضة في وقت الكسوف هتبدأ تظهر حقيقتها. 28 أغسطس الشمس هتعمل تسديس مع أورانوس في برج الجوزاء، بينما القمر هيبقى موجود في برج الحوت وهيقف مقابل الشمس. هنا هيظهر محور الواقع والخيال بقوة. القمر في الحوت
داخل البيت ال 12 أيها الحمل هيكشف لك أشياء كانت مستخبية ومخفية، بينما الشمس في البيت السادس هتطلب منك التعامل العملي. ممكن تظهر أسرار، ممكن تظهر حقائق، ممكن تظهر مشاعر قديمة كانت مدفونة. وده كمان امتداد مباشر لطاقة الخسوف اللي هيحصل في الحوت، لأن الحوت بيتعلق بالنهايات وبالتحرر من الأعباء النفسية القديمة. لذلك أيام 28 و 29 أغسطس هيعتبروا من أقوى أيام الإغلاق والتطهير النفسي. 29 أغسطس الشمس بتعمل زاوية مع الزهرة الموجودة ببرج الميزان، وهتضيف رغبة في التوازن والهدوء وإصلاح العلاقات. بعد الضغوط السابقة هتبدأ الحملويين أو من يحمل اسم ورقم 9 تدور على السلام بدل من الصراع. على الشراكات والعلاقات المهنية والعاطفية هتستفيد من الحوار والتفاهم. 30 أغسطس زاوية خماسية الشمس وزحل، ومع وجود القمر هيبقى موجود في برج الحمل. ده هيوصلنا لخاتمة الرحلة وخاتمة الشهر، لأن القمر هيبقى عندك في بيتك الأول والشمس هتبقى في بيتك السادس. بيقولوا لك إن الإنسان لازم يربط ما بين هويته الشخصية وبين مسؤولياته وواجباته اليومية. هنا هتظهر نتيجة لكل أحداث الشهر. عايزين نربط بين الكسوف وما بين الخسوف وما بين المربعات القمر. ولو بصينا للصورة كلها على بعضها هنلاقي ان كسوف الاسد يوم 12 اغسطس كان الشرارة، وهو بداية جديدة في البيت الخامس، بيت القلب، بيت الرغبة، بيت الابداع. اما خسوف الحوت وتأثيراته المستمرة فكان بيشتغل في الخلفية داخل البيت ال 12. علشان كده هيطهر مخاوف قديمة وأنماط وطرق انتهى وقتها. وما بين البداية والنهاية القمر وهو بيتحرك في الأبراج أثناء الشهر كان بيعمل اختبارات متتالية. بيربع الشمس في بداية الشهر، بيكشف التوتر ما بين الأمان وما بين الرغبة، ثم يعارض المعارضة للقمر في الحوت للشمس في العذراء، بتكشف الصراع ما بين الواقع وما بين الخيال. ثم أخيرا وصول القمر للحمل آخر الشهر، أعاد التركيز على الذات والهوية الشخصية أيها الحمل. ببساطة أغسطس أشبه برحلة من القلب للعقل. يبدأ في الأسد بسؤال أنت عايز فعلا إيه، ثم ينتهي في العذراء بسؤال هتشتغل إزاي أيها الحمل عشان تحقق اللي أنت عايزه. وما بين السؤالين دول هتحصل ولادة جديدة مع كسوف الأسد، وهتتحرر أعباء قديمة من خلال ظلال الخسوف اللي في الحوت. ثم تخرج من الشهر أيها الحمل بخطة أوضح وصورة أكثر واقعية عن الطريق اللي انت كنت عايز تمشي فيه خلال الشهور اللي بعدها.